مرحبا، كيفكن يا توائمي؟ الحمد لله. شو أخباركن، مناح؟ ايه. كيف الجميع؟ إن شاء الله الكل يكون بخير. اليوم مشوارنا أو ثواني، يلا استنوا. اليوم مشوارنا غير شكل، وأول مرة بدنا نروح له، وأول مرة التوائم رح يعيشوا هالمغامرة. مغامرة، بدنا نطلع على الجبل، بس كيف؟ مشي، مو بالسيارة. ايه. بدنا نطلع مشي هالمرة. أنا بعمل سلسلة. ايه، بدنا نروح نشوف هالمغامرة كيف، والتوائم رح يقدروا ولا لا، ورح نكمل ولا لا. خليكن معنا وشوفوا شو رح يصير معنا أحداث. يلا امشوا. شايفين هذا الجبل؟ هونيك بدنا نروح. ما عم بتبين كتير، الجو ضباب لأنه. نور، مبسوط رح تروح؟ ايه. رح تقدر تمشي؟ ايه. فوق؟ ايه. هلا لاوند انت، طيب لاوند رح تقدر تمشي لفوق على الجبل؟ لا مو بالسيارة بدنا نروح، هلا رح نوقف السيارة بمحل وبدنا نطلع مشي. متأكد؟ ايه. بس قربنا نوصل على المكان. بدنا نطلع اي جبل؟ مو مبين من هون، ما هي؟ ها ايه ليك اهي هون. هون. كنت بالسيارة ما قدرت أكمل، كنت بدي أنزل صور شوي بعدين نطلع. شوفوا هالمنظر. شو حلوين شوارعهم. وهي وصلنا للدرج نصف السيارة، وهلأ رح نطلع. نزل الولاد من السيارة ونبلش رحلتنا. يلا تعا. أنزل جواكيتكم كمان كرمال ما تبردوا، أكيد رح يكون برد. أنا ما قمولي بيا. وهي وصلنا. ها ايه اطلعوا من هالدرج يلا. وهي بلشنا بالطلعة. يلا. شو هون؟ في خفاش هون؟ أنا في خفاش. وين؟ لا لا ما في خفاش هون، روحوا. شوفي هون. يا متسلقين. نور من أول درجة نال إجري عم توجعني بس كذاب. حتى هون في بيوت ساكنين، يعني مسكونين هالبيوت. وهي صبارة. لاوند أول واحد طالع. ايه حجرة كبيرة. ما خفاش ولا اصلا انت خفاش. وهي الباب، هلا من هون رح نفوت. بس هذا كله ما كان محسوب. ماما. شوفوا شقد هون حلو، شوفوا هون. شايفين؟ تعال شوف نور. عبو حلو ما؟ منيح ما في شمس كرمال الواحد يقدر يمشي. جو غيم. ايه هذا كمان جامع، كنا عند هذاك الجامع. وهذاك هذا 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 تحت. بس شوية بابا صدقتيا. يلا امشوا. يلا. هلا وين انت كمان عود. ارتاح شوي. ايه يلا عود تنزل. تعال هون. شوفوا في ولاد تانيين كمان طالعين، مو بس انتو. يلا عود ماما، عود عود. لا لا امي عود هون عند نور. ايوه تمام. يلا هي شوي الولاد اخذوا استراحة. سيارتنا كتير بعيدة. شوفوا عالم شو عم تطلع. لا ليكن. ماما ساكن ممكن حتى بالباص. ساكن بالسنايا. ماما ساكن يلا ارتاحوا شوي مشان نكمل الطريق. يلا ارتحتوا؟ امشوا خلونا نطلع. يلا يلا امشوا خلونا نطلع. يلا ادم تعال، ادم قرب، ادم قرب. جواكيت للولاد وكملنا طلعتنا. يلا امشوا، اعطوني ايدكم، اعطيني ايدك، اعطيني ايدك، امسك ايد نور، امسك ايد نور، امسك ايد نور. يلا خلينا نكمل. يلا كأني رح تمطر والله، نطلع بسرعة وننزل. يلا وهي استراحة تانية كمان. تعبوا. تعبتوا؟ ايه. ها يلا استريحوا شوي، ضل قليلا نوصل. ها ضل نص، سبقيانا النص. ماما حتوت بكنا. بس مغامرة حلوة، ما أول مرة بيطلعوا على الجبل مشي. ماما حتوت دقينا أوبل. الجو تغير كمان، إن شاء الله بس ما ينزل مطر نكمل هالمشوار. ايه صار شوية برد كمان. يلا امشوا. شفت هالحجرة شو كبيرة؟ ايه كبيرة ما؟ خلنا كذا. هي بعيد الشر ان شاء الله ما توقع، اذا توقع البيوت كلها بتروح لاني كتير كبيرة. يلا لساتنا مكملين. أوه. في عالم كمان عم بيجوا. عالم. عالم ما؟ يلا تعال. Bye نور. ايه ايه جاي هو نور عم بيقول لنا يلا تعالوا، ليش ما عم تجوا؟ عم تجوا شوي شوي. إيه، تعبنا انا وادم مو؟ هي حاطين هالحدايد هون. ادم تعبت؟ ها؟ يا عم نطلع شوي شوي. وهي المدخل، قربنا، ضل كم درجة. يلا هانت، يلا هانت. ها ماما. تعبت؟ ايه. ها؟ ايه. يلا ضل قليل، يلا وصلنا. قليل يعني عندك تيتشك. شوفوا هالحجرتين ما احلاهم كيف عاملين. اعتقد وصلنا، بس صار برد كتير. ايه برد كتير. برد؟ ايه. منيح جبت لكم هالجواكيت. Wow. ماما دتين بلطة أشنوكا بينا. أنا فكرت فوق كتير صغير، ما عرفت كل هالقد كبير. شو هذا نور؟ عن جد نفق؟ هذول كانوا اللي يخزنوا فيه مي. مي؟ لأن في كذا وحدة، شوف. ايه كانوا يخزنوا فيه مياه الأمطار لأنه المي صعب كان يطلع لهون. في هون عم بيبيعوا شاي كمان، نشرب شاي. ايه والله بدها كاسة شاي، بدها صار. تشرب شاي نور؟ ايه. لا. اها عم بيقولوا هون كتير كتير قديم، بالعصر الروماني. نور لا وين، تعال ماما تعال هون، لأني الجبل حواليك كله مفتوح. ماما واحد ما بيأمن. ها؟ لا لا ما في مطر، هيك حسيت هون وقف الهوا، لما كنا عم نجي كان في كتير هوا. شوف في هون كمان. طبعا هدول كلها كهوف هون، هدول كلهم كانوا كهوف. شوف هديك شو كبيرة. هي هون كمان في وحدة. ابو. لا لا تحط ايدك، هديك للحيوانات مشان يشربوها. لا لا ما بتزحلط، بس اشوف كيف المنظر من هون. Wow. wow، منظر ولا أروع، ولا أروع، ولا أحلى. مين بيحب الجبال مثلنا؟ نحن كتير بنحب الجبال، دايما بتشوفونا فوق الجبال، بس كتير خطر على فكرة. عم بيقولوا هون كان في حبس، نشوف الحبس وين، نشوف الحبس وين. عم بيقولوا هون، هون كان حبس، لا تحت هون كلياته مغارة يعني. زت حجرة زتة. ها ماما تبع، حط بجيبة الهي الجاكيت، ايوه تبعت الكنزة. شوفوا هون، عم بقول هون يصير ربيع رح يصير احلى، لسه كلها خضار رح تكون. هلا كمان في خضار. شوفي الطيور هون. ايه بتعرفي شايفين الغربان هونيك؟ ايه ايه. ورا ورا سكتة غراب. شوفوا شوفوا شوفوا، اسود دي ما شاء الله. شوفوا شوف نور هون مقابلنا، شايف هدول السود اسود لونه نور، شفت؟ شفتون؟ ايه ما شاء الله شو كتار. بس هنيك عم يدوروا، ها؟ كان هنيك محلهم. هذيك هي كلها من العصر الحجري المدينة ورا قرية. شوفوا هون كيف محل القعدة هون. ها ماما يلا نشوف، نروح شوف استوى الشاي، نشرب شاي. عم بتمطر ها ادم، البس قبعتك قدومي مشان ادانيك. غميق؟ لا ما لها غميقة، بس العالم يطلع. ايه معباية وسخ، كله اناني مي. مش مش امشوا يلا تعال نشوف هون شو في هون بين هون وهونيك. شوفوا هدول كمان، هدول للعصافير هدول، ها؟ شوفي هون شو حلو. رح تشوف، تعال ننزل بنشوف. تسترجي تفوت؟ وفي حيوانات. ايه ماما ايه. إذا نزل مطر بنفوت جوات هنيك وخلصنا. ايه هدول كلهم كانوا أماكن تخزين المي، الخزان، الخزان أرضي. تعالوا امشوا ننزل لتحت. هذا كله محفور باليد. هذا؟ طبعا كله من عصر الحجري. ماما تذهب. هذا خزانات. شوف نور هون، شوف هالحجرة كيف هذا مسكرين فوقها، ما تحس هيك كانت مفتوحة. يلا ماما تعالوا، تعال نشوف هون مغارة. روحوا روحوا، ها روحوا، بس لا ترقدوا. لا ترقد، ها لاني قدام مفتوح. تعالوا، ما بتعرف بلكي في وحش مخبي حاله، ذئب. لا لا ما في، تعال. ابونا عم بخوفهم كرمال ما يرقدوا، بس لاني كتير خطر حوالينا كله مفتوح. دي تعالوا، مش حلو هالممر. لاوند البس قبعتك. هاي مغارة. ها بتحس هدول شبابيكا مو؟ ايه كلها للتهوية. هاي رح نفوت لجوا نصور. اوه غميق. غميق؟ كتير. بس ما لها كتير كبيرة. لا. لا مو كبيرة. والله غميقة. بس كان في فتحة من هنيك ما؟ فوتوا لجوا؟ ريحة بشعة. ما في شيء، مو؟ ما فيه شيء. لا لا ما فيه شيء. يلا تعال. ما فيها شيء ماما، بس ريحة بشعة، واحد ما فيه يفوت من الريحة. شوفوا هون هدول كمان للتهوية، مفتوحين للتهوية. ايه هون كمان في. شقد في مغارات بهالجبال. يلا امشوا، يلا ماما امشوا. هي أمنا على محل إذا نزل مطر بنجي لهون. ها؟ بداري؟ No ماما هذا نامولن. ها أمي. البس هالقبعة كمان أمي مشان ما تبردوا، بس أهم شي ما تمرضوا. هون كان بحر. هون تخطيطات نور. بلشت تمطر، شايفين؟ لا لا ما بتوقع، تعال. عم بينزل مطر، يلا خليه ينزل شوي عادي، تحت المطرات نكون. محل إذا نزل مطر شو نخلي حالنا فيه؟ إيه ما لنا غير هداك المغارة. ها ماما. شوفي هون، يلا تعال. مين انت؟ آدم؟ تعال هون، ابوك قال هون كتير غميقة. يلا تعال نشوف ايش في هون. اجا صوت ما؟ صوت المطر يا جماعة. ما عاد ينزل مطر، نزل حالوب طولي من له نحن. برد. يلا امشوا امشوا نفوت نروح لشي محل. هلا واحد لو كان لحاله عادي، بس الولاد شوي صعب. بالعكس احلى ينزل مطر، اذا مشان الكبار حلو يعني، بس كرمال الولاد برد. بردانين شي ولا لا؟ لا. ايه منيح، لاني لبسهم منيح مسمكت لهم اياه. تعال نشوف، ضل هالطرف، نشوف هالطرف كمان ونرجع. ايه غيم وضباب ومطر، صوت طبل عم بيجي كمان. ايه في بيوت هون كمان. لوند. اها. لا لا ما راح اقرب. ما شاء الله. كيف الجو؟ شوف هنيك بس في شمس. هنيك شمس. يلا امشوا. هاي شفنا هالطرف كمان، خلصنا كل الجبل تقريبا. وهي رجعنا بدنا نفوت جوات المغارة غصبا عنا. هون كمان ما في كتير واحد يوقف. ها هي هون كمان منيح، بس يلا العالم كلها جوا، نحن كمان نفوت. يلا روح فوت على المغارة لوين، يلا لوين في عالم. هاي عم بينزل مطر. ما فتنا جوات هديك المغارة بصراحة، ريحتها كتير كانت بشعة، يعني واحد ما فيه يضل. جينا قعدنا هون. محلكم حلو؟ إيه. مرتاحين؟ ما عجبك؟ نور ما عجبه. في معي بسكويت، تاكل بسكويت؟ إيه. نور انبسط. يلا طالع لكم بسكويت. محل الشاي كتير بعيد، كنا جبنا شربنا شاي هون. طالع العلكة كبة خلص، كبة آدم أنت كمان كبة. هاي الولاد قعدوا استراحة محارب. لا تشكلونا. ارتاحوا لبينا ما توقف المطر بننزل بنروح. حدث الجبل هالطوبة. اوه رح تطلع على هالجبل البعيد. ايه. لا على هالجبل بزور طلعنا. مو لسه هالجبال. نكون عن كتشوتو كمان. مثل ما طلعنا رح ننزل. نو جالسنا. ايه على الدرج. ايوه. ما كان. يلا استنى لا تقوم، استنى. شوفوا هي قوزة قزح طلع، شفتوا هدول الألوان، شفتوها؟ يا سبحان الله. بتعرف من شي يومين ثلاثة الولاد كانوا عم يتفرجوا على أفلام كرتون، قالوا ماما ليش نحن كمان ما عنا هالألوان؟ قلت بس ينزل مطر ويطلع شمس رح يطلع. ما شفتوا؟ ها؟ وين بدك تروح؟ ما رح تصل له حبيبي. هاي قوزة قزح طلع، هاي ولادي شافوها، هاي ألوان. شفت آدم؟ شفت آدم؟ آدم ما شفته كأني ليك هني. ايه هاي طالعة من الطرف الثاني كمان، شفتها؟ تجي فرحة الأولاد. ايه والله من يومين ثلاثة سألوني. ايه سألوني قال ماما ليش ما في عنا كمان هيك بيطلع؟ قلت يلا هالمرة بس ينزل. شرا؟ شريتها؟ ما شاء الله عم بينزل مطرة. بس بتوقف، ما دام طلعت الشمس بتوقف. ايه هاي قوزة قزح كمان طلع، هاي شفتوها لأول مرة بيشوفوها. حلوة؟ ها؟ حلوة؟ وين فوق؟ من ايه فوق ما في شمس، في بس كتير خفيفة عم بتبين. او شوفوا هون راحت خلص ما عاد في. بس هنيك هداك الطرف بقيان. ها؟ نقوم كأني وقفت المطر. شو يلا نور تعال انزل نور. شوفي ما تاخذ. في هون نار شغالة، الولاد عم بدفوا حالهم. الولاد يدفوا حالهم والجو كتير كتير صفي، كتير صفي، كتير صار حلو. اوه صار دافي. اوه برافو، يلا دفوا، دفي حالك يلا. هاي نشرب شاي. يبل صاروا بازت هذا ماما. هاي خلصنا الشاي كمان وصار وقت النزلة، خلص صار لازم ننزل. يلا نروح ننزل. ها تعا شوف، تعا شوف هالنفق، تعا نور إلا بده يشوفها. تعا ننزل لتحت. يلا ننزل شوي شوي، ها بتتزحلط نور، شوي شوي نور. يلا تعا شوف. ايه يلا تعا، يلا ها يلا ها شوف. ايه كتير غميقة ما. يلا امشوا. يلا تعالوا. يلا تعالوا، اعطيني واحد. ها قولوا للجبل bye bye bye. ان شاء الله تاني مرة بنرجع بنجي ما. خلي يصير الجو حلو، خلي يصير الجو حلو بنرجع بنجي. بس كمان اليوم كتير كتير انبسطنا، بس ما اخذنا راحتنا كتير بالدوارة ما. ها كتير حلو. مغامرة حلوة. ايه والله كانت كتير مغامرة حلوة بتجنن. شفتوا هالحجر كمان هون عاملينها مثل البوابة. يلا هلا شوي شوي رح ننزل. الجو كتير صفي ها. أول ما طلعنا كان ضباب كتير، ما كان عم يبين، هلا كتير صار صافي. يلا ماما يلا، هلا النزلة سهلة مو مثل الطلعة. طلعة كتير تعبنا. ايه خطرة شوي. شوفوا زحلت، مو نزل مطر صار عم بيزحلط. يلا خاصة هون هالاخر، اخر لفتين ثلاثة خطر كتير. شايفين هون مفتوح، لازم هون كلهم يسكروه، هون لازم كله يسكروه مثل هنيك. الواقع مو مثل الواقع بخوف. ايه على الواقع بخوف، يمكن على الكاميرا ما رح تبين هل ان يكون كتير غميق او كتير بخوف، بس على الواقع كتير بخوف بصراحة. bye bye ماما. so bye bye، خلصنا مشوارنا اليوم. ايه ها عجبكم ما؟ هي أول مرة الأولاد بيطلعوا هيك طلعة. دي سهلة. تاني مرة رح نجي ايه إن شاء الله. هي أول مرة هيك بنطلع هالطلعة على الجبال ومع أولاد. شوفوا كيف نزلت الحجرة، شوف شوف، شايف كيف نزلت الحجرة؟ ماما ماما ساكت. ها؟ لا لا ما حدا زت، لحالها نزلت. no no ماما. البيوت كلها بتروح. ايه شوف هذيك الصخرة هي الكبيرة اللي حكيت لكم عنها. يلا حابين ينزل مطر، يلا يلا بلشت كمان تنزل. بالعادة نحن بنطلع، شايفين هنيك هداك الطريق، بنطلع على هداك الجبل طبعا بالسيارة، وبنطلع لهون وهالمحل كمان هالطريق كمان بالسيارة بنطلع، بس هون أول مرة بنجي عليها وماشي طبعا لأني ما في طريق سيارات. شو نور، شو حبيبي؟ شو؟ بدك تروح لهنيك؟ نور حابب يروح لهنيك. تمام هالمرة كمان نطلع لهنيك، قبل هاد صورنا هنيك، طلعنا لهنيك لأنه من زمان طالعين. كمان رح تطلع؟ okay نطلع لهنيك. هنيك صاير عادي عنا لأني صار كذا مرة عم نطلع، بس هون هي أول مرة وكتير عجبنا، كتير كان حلو. إن شاء الله من عادة يصير الجو حلو بالربيع نطلع. شايفين هون كله مفتوح، كتير خطر هون. ايه ماما. بس يلا النزلة ما عم نحس فيها، فورا عم ننزل. لا لا ترقد، لا مو هيك نور. لاوند وآدم عند أبوهن ونور معي. بتحبوا أعمل هيك فيديوهات ولا في عندكم غير أفكار تانية؟ خبروني شو بتحبوا مشان نصور لكم مع التوائم. بتحبوا روتينات البيت أو تحديات أو طلعات؟ خبرونا بالتعليقات شو بتحبوا نصور فيديوهات، إن شاء الله بنصور. ها ماما؟ إيه لأني عالية كتير الجبل. نور تعبت بالنزلة ولا عادي؟ تعبت ولا لا؟ لا. ايه نزلة سهلة ما؟ ايه. نيزيكا أنا؟ نيزيكا؟ ايه النزلة تقرب لكن. طبعا بكل الطريق عاملين هيك كمان، هيك محل قعدات مشان واحد يقعد يستريح شوي كل الطريق. طيب نشوف هاي الحجرة شلون هاي الحجرة؟ ايه نازلة، هي هدول نازلين. من وين مكسورة؟ من هون؟ على الجبل من فوق. العالم لسه من جديد عم بيطلعوا طبعا. هاي شوي شوي عم نصل، عم نقرب لسطح الأرض. البيوت كتير حلوة. ها؟ أجواءها كتير حلوة. ايه هالضيعة كتير حلوة، ضيعة هالمدينة مو ضيعة، هي كتير قديمة وبيوتها كلياته بالجبل. شوفوا هالبيوت كلها بالجبل، ليكو هالبيوت شايفين هنيك كلها بالجبل. يعني حتى الدرج لما كنا عم نطلع كلها كانت بيوت، كلها كانت بيوت جو على الدرج. ما؟ هلا بالنزلة كمان بورجيكم. لاوند وآدم طايرين مع أبوهم. شوفوا هالولد وين قاعد لحاله، ما معه حدا. تعالوا نشوف، تعالوا نحكي معه، تعال تعال نشوف ايش عم يعمل هون. كأني زعلان كمان، كأنه زعلان ومزعوج وعند هموم الدنيا كلياتها على راسه، قاعد هون لحاله. نور تحكي مع هالولد؟ ها تعال احكي معه، قل له مرحبا شلونك؟ مو؟ إيه ناس خسارة ما خلاص صار. تبكافي ها؟ تبكافي. حاولنا نقنع الولد ينزل، ما عم بينزل، قاعد ما عم بينزل. اي اولاد المنطقة متعودين هون. هون كمان عم بيعمل شاي بنص الطريق، بربع الطريق هذا هون، مو بنصها. bye bye جبل. bye bye جبل. كانت طلعة حلوة كتير. جوای باشه. هاي قيسي، هاي بزر. يلا تعال. أحلى شي بهالبرد والمطر يكون في نار شغالة وتقعد عندها. مو؟ ها ماما؟ سيارتنا بعيدة؟ اي والله بعيدة لسه. شوفوا تقريبا صرنا بمساواة هالجبل. هاي هون كنا نطلع لهون. ماما. ها ماما. ليكو شد عالية. شوفوا شوفوا شوفوا. هاي في واحد تاني هون مش عم بيبيع. تعالوا نشوف هون ايش عم بيبيع. كأني مي بس، عم بيبيع مي. مثل ما في فوق هالحجرتين بداية لما بتفوتوا على الجبل، في هون كمان على المدخل أول ما بتطلعوا من الدرج، أول ما بتطلعوا من الدرج كمان في هالحجرتين هيك. روح لعند بابا شوف ايش رح تشتروا. روح. هاي بدهم يشتروا. هاي هاي ايش اسمها بالعربي؟ قيسي. قيسي. لينا كم ماذا؟ بدأ وتشيكا. الأولاد رح يدوقوا هاي أكلة. يلا طيبة؟ Spas. Bye bye. Bye. نور طيبة؟ يلا امشوا. يا عمري هالبنت صغيرة قاعدة تحت هالمطارات عم بتبيع. بلشت كمان تمطر والله. يلا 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 بسرعة، يلا بسرعة امشوا يلا. هاي اجت مطرة تانية بس هالمرة كبسة. نور لون ادم، تعال ماما اعطيني ايدك. يلا امشي. شوف في ديك واقف هنيك، ديك. يلا تعال. شايفين؟ هدول هيك بالدرج بتنزلوا، كلها بيوت، ليكو كلها بيوت. يلا تعال نور. شايفين؟ كلها بيوت للعالم. هاي شباكهم كمان هون. اي هون. هاي صرنا بين البيوت. ايه. هاي ديك هون، ها وصلنا لعند الديك. ديك. أولي نور ليك هديك. شوف شوف فوق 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 نور، طلع فوق نور. هاي في بيوت هون كمان. اي والله كيف العالم عايشة هون ما بعرف، كلها درج. شوفوا كلها درج طلعة. يلا شايفين هون كيف صعيب بيوتهم، صعب واحد يسكن فيها، بس مناظرهم كتير حلوة. كتير حلو مهما كان، كلها مناطق جبلية. شوفوا هون كيف. لأن الطريق اللي اجينا منه ما كان هالطريق، هذا غير طريق. شايفين اللوحات حتى بالشوارع كلها لوحات. هون كمان عاملين مثل مجلس واحد يقعد يرتاح. وصلنا لهون. ايه. تعال وقف هون، وقف هون، نوقف شوي هون بس لتخف شوي المطر. وهي الأولاد قعدنا هون، أبوهم راح يجيب السيارة ويجي. ليكوا المكان ما أحلى. قلنا مشان ما يصيروا مي، لأن ما شاء الله المطر كبس عم بينزل. ماما كتير حلو عاملين هون. قبل هاد كمان اجيت لهون صورنا كمان هون. شوفي ما أحلى الأضوية والخضار بجنن. منيح وصلنا لهالمكان كرمال مطر. أو اجا بابا، تعو يلا. وهي خلصنا مشوارنا، وبآخر المشوار حبيت دلل ولادي بسندويشة شاورما. إيه. مو؟ البيتزا حزتك. بيتزا؟ إيه مو امبارح أكلت بيتزا عملت لك بالبيت؟ البيتزا حزتك. خلي يكون شاورما، مو؟ لا بيتزا. لا أكيد بيتزا. بيتزا بدكن يعني؟ قلت بعد هالطلعة ما طلعوها تعبوا، خليني أوصلهم عشي ياكلوا. بدكم بيتزا؟ ايه تمام خلص بيتزا بيتزا. وهي اجت الهمبرجر البيتزا عفوا قلت همبرجر. جاهزين تاكلوا؟ ها؟ هذا بعد التعب، ما بعد التعب لازم تاكلوه، مو؟ يلا يلا ها. واو. خليها ما تبرد، خليها سخنة. يا عيني يا عيني، تعالوا نشوف. يا سلام، هي أطيب بيتزا للولاد. رح تاكلوا هون بالسيارة ولا بالبيت؟ سيارة. وهي الولاد بلشوا بالأكل. سخنة، ما استنوا لتبرد وما استنوا يروحوا على البيت كمان، قالوا إلا رح ناكل بالسيارة. هي عم ياكلوا. عجبتكم؟ ايه. صحتين وهنا. وهيك بيكون خلصنا حلقتنا لليوم، خلصنا مشوارنا. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا، وعطوني رأيكم بالتعليقات كيف كان المكان اللي رحنا له، حلو ولا لا. بدك تروح دايما على الجبل؟ تمام، هالمرة كمان رح نروح. okay يلا، ولا تنسوا التعليقات الحلوة والإعجاب. وهلأ شو رح نقول يا ولادي؟ bye. like واشتراك.